السلام عليكم. في هذا الفيديو اللي غادي يكون خفيف ظريف، بغيت نلفت الانتباه ديالكم بعجاله لواحد الفيديو اللي تبارطاجا في هذه الصفحة رصد المغربية. هذا الفيديو اللي فيه واحد الشخص كيكريسيو جوج ثلاثة، هانتوما كيف كتشوفوا هنايا، واحد غادي يجي من اللور يجمعو بنص بوب طيح، خداو ليه داكشي اللي عنده. الا لاحظتوا مزيان ان الفيديو فيه 59 ثانية، يعني تقريبا دقيقة وما كاملش. واحد اللحظة غادي تقطع، ما غاديش نعرفوا شنو طرا من بعد. الشخص اللي كيفيلمي في هذا الفيديو déjà ماشي شخص، هذه الكاميرا de surveillance كاينه في الشارع، هادو هربوا. او الفيديو تقطع هنايا. الفيديو الا لاحظتوا شنو مكتوب عليه هنايا، حصريا في غياب للامن، قطاع الطرق ينتعشون ويعتدون على اعراض المواطنين، شرميله من الدار البيضاء. alors ما كايناش شي بلاصة في كازا بحال هكا. دابا الفيديو كيف قلنا تقطع في 59 ثانية، غادي نجيو نشوفوا الفيديو الاصلي. ها هو الفيديو الاصلي، هانتوما الا شفنا مزيان الفيديو الاصلي فيه دقيقة و35 ثانية ما مقطوعش. يعني خداو لي داكشي اللي بغاو. السيد مخلوع هربان، الاخر كيدير لي باش يخلعو، الاخرين كيتسناو صحابهم. قال لك غياب للامن، البوليس حضروا في البلاصة. ها هما هاد البوليس ماشي ديال المغرب كيف كتشوفوا هنايا، وهذوك في الاخر غادي تشدوا. الا تبعتوا معنا حتى الاخر ديال الفيديو غيبان لكم تشدوا. هانتوما وحدين تابعين الحناش، هذا تا هو غادي يتبعوه وفي الاخر غادي يشدوه. هانتوما تسناو حتى الاخر. ها هما شدو بعدا هذا، ملي يشدو غير واحد راه يجيب لهم هذوك جوج الاخرين. هانتوما الا رجعنا للقطة هنايا غادي يبان لك هادشي في تركيا، يعني ما كاينش هادشي في المغرب. المهم الهدف من هذا الفيديو هو بنادم ما يبقاش غير مقدم، يولي تا هو يقول لا وكيفاش وعلاش اجي، ويبغي يطرح شي تساؤلات، ما يبقاش كيقبل كلشي اللي جاتو يقول بصح بصح بصح. لحقاش كاينين شي وحدين اللي الهدف ديالهم هو عرقله التقدم، كيبغيوش هاد البلاد تزيد قدام. داكشي اللي داك المجهودات اللي كيديروهم البوليس ولا اي واحد كيدير نفس باش يخدم بلادو، دوك المجهودات اللي كيديروهم كيجيو شي وحدين كيبغيو يضربوا ليهم في الزيرو. هذا ما كان، واسمحوا لي الا طولت عليكم.